بابا كل رفقاتي اتفقوا رايحين على البحر وانا كمان رايح معهم، بدك شي؟ يا ابني انا طول الوقت بالشغل، خليك معي بروك معي شوي. بابا لا تاكل هم، رايح على حساب رفقاتي. لا اذا هيك منيح روح يا ابني روح، هي حريتك الشخصيه ولازم تتمتع فيها. بعد مرور 5 دقائق. لا لساته الشاب اول عمره، لازم ندير بالنا على اولادنا اكثر من هيك. بابا انا جهزت حالي، ها بدك شي؟ ابني خلص لا تروح على البحر، العالم عم تروح على البحر عم تغرق، يعني بدك تروح على البحر وترجع لي ميت؟ ابني لا تروح وخليك عندي. بابا لا بعرض اختك، لا والله مو وقت الاخبار وقت الحوادث، والله يا ابني على جثتي ما بتروح. ماشي بابا تكرم، مع اني قد تلفات جايب ابوي معي وقالوا لي جيب ابوك معك، بس خلص كاني ما في نصيب، خيره وغيره. اروح معك؟ خلص ابني بروح معك، مركب شمبلير. لك دخيل ربك يا بابا، جهز الشمبرير على البحر حتى وصلنا شخطة عبولات ليؤثروا عادي.